هلال أهلا أهلا كيف الحال مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. صباح الخير عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سمحوا لي طولت باش حطيت فيديو، كنت شويه عيانه، وسمحوا لي تاني على لافوا. اليوم واش راح نديرو؟ اليوم راح نديرو ان ديسير شوكولا، تحليه هايله للسهره تاع رمضان، سهله مهله وتخي رابيد. نديروه بالفلان، راح يجي بارد، يجي هايل، جيسبر تسيوه. الوغ راح نشوفوا وشنو هما لي زانغريديون. 4 حبات تاع البيض، نحتاجو كاس سكر، كاس زيت، كاس تاع الحليب، نسحق نص كاس تاع لا مايزينا، une pincée de sel, la vanille, la levure, كاكاو et la farine. راح نديرو ان ميلونج نقسموه سور دو، واحد نخلوه فاني واحد شوكو. الوغ باش نبدا البنات، اذا نحط البيض تاعي، قلنا 4 بيضات، نبدا بخميره، لا دوزيام، لا troisième et la quatrième. نحط عليها هذاك الكاس تاع السكر، وندير لا فاني، ونخلطهم مع بعض. فوالا، هاد لا روسيت البنات ما تسحقش نطلعها فريمون جوست باش يذوب لي السكر تاعي. نزيد الكاس تاع الزيت، لا بيسي دو سيل تاعي، ونزيد نخلط. نزيد الكاس تاع الحليب، بون هنا راني معمره اكثر من كاس باسكو نسحقوا المعده. ندير الكاس تاع الحليب ونخلي شويه راح نحتاجها، ونزيد لا مايزينا تاعي بيان سور بعد ما صفيتها، قلنا نص كاس تاع لا مايزينا، ونكمل نخلط. رايحين نشوفوا مع بعض شحال رايحه تاخذنا لا فارين. الوغ شوفوا درنا نص كاس تاع لا مايزينا، ودوكا راح ندير كاس تاع لا فارين، نروحو غير بالعقل ونشوفوا شحال ياخذ لو ميلونج تاعنا لا فارين. الكاس الاول نعمر الكاس الثاني ونخليه. فوالا نخلط، نزيد الكاس الثاني ونشوف. نزيد لها نص كاس، دونك تاخد 2 كيسان ونص تاع لا فارين ونص كاس تاع لا مايزينا. الا ما عندكمش لا مايزينا ديروا 3 كيسان تاع لا فارين. هاويتو الميلونج تاعي كيفاش يجي. راح نقسمو سور دو، واحد نخليه فاني وواحد شوكو. بيان سور ما ننساش ندير لا لوفور تاعي، نزيدها. الوغ عندي 2 ساشي. فوالا شوفوا نقسم لو ميلونج سور دو، فوالا شويه. هذا نخليه فاني، نخليه دو كوتي. وهذا واش نديرولو؟ نزيدولو 2 كويير دو كاكاو، تحبوا ديروا كاكاو، تحبوا ديروا شوكولا على بودر، 2 كويير. ونزيد له 2 كويير تاع الحليب
باسكو دوك كي زدت الكاكاو الحماقه تاعي هذه تجي ثقيله على الاولى. دوك نزيد 2 كويير تاع الحليب ونخلط لو ميلونج ديالي. شوفوا واش ولا عندي 2 ميلونج، واحد فاني واحد شوكو. كيسكو جي رامني 4 بول، رايحه نقسم دونك هاد لي ميلونج على 4. هاد فاني على 2، واحد هنا في البول ان اوتر بول منا، كونتيتي لازم ندير كيف في لي 2 بول. فوالا ولا عندي 2 بول فيهم فاني، نحطهم دو كوتي. هنا نزيد نقسم لو ميلونج شوكو ديالي في لي 2 بول. فوالا اي لو دوزيام بول. فوالا البنات جي راملي لو مول تاعي، درتلو شويه لا مارغرين وشويه لا فارين، ونبدا واش ندير. نحط لو بروميير ميلونج شوكو ونمشيه في المول ديالي. بيان سور انا نكون شعلت لو فور تاعي على 150 دوغري باش يسخن. نبدا نمشي هكا حتى تمشي لي في كامل لو مول. نديرها في الفور الطيب ونعاودو نشوفو كيفاش نكملو لي 3 ميلونج. شوفوا elle m'a pris je pense 4 minutes maximum 5 minutes على حسب الفوق تاعكم اذا سخن بزاف. شوفوا دوكا واش نديرو. دوكا راح نزيدو لو ميلونج فاني من الفوق ديريكتومون، ما نستناوها تبرد ما والو، ديريكتومون نزيدوه من الفوق. كاينه حاجه برك مقبل شعلنا لو فوق تاعنا على 180 دوغري من التحت، دوكا نطفو من التحت ونشعلوه من الفوق ونولو نخدمو غير بالفو تاع الفوق برك. داكوغ نطيبوها غير من الفوق. فوالا البنات راني جبت اون دوزيام فوا لو مول تاعي من الفوق. داكوغ دوكا شوفوا كيفاش طابت نصيكم قلنا نشعلوه غير من الفوق. داكوغ لا بروميير برك لي نشعلو لها من التحت، ولازم تقعدوا معاها البنات تعسوها ماشي تروحوا تخلوها باسكو ال برون واحد 2 مينوت من الفوق. ال برون 2 مينوت تكون واجده لو طون لي تنشف برك لا بات تاعكم. نزيد شوكو ونزيد كيف نحطها في الفور ونشعلها غير من الفوق. بلوتو راهي مازالها شعله. هذيك البنات لا troisième كوش تاني طابت لي، دونك ندير لا quatrième et la dernière couche. فوالا ونزيد نمشيها تاني في المول تاعي ونحطها طيب من الفوق. هذيك لو غاتو تاعنا بعد ما طاب كامل البنات واش ندير، راح ندهنو بشويه كونفيتور من الفوق. علاش واش راح ندير هاد لا كونفيتور؟ باش كي ندير لا كريم من الفوق ما تحبطليش لتحت، تقعد لي من الفوق ما تقيسليش لي كوش. دونك ندير له كامل كونفيتور ونخليها تبرد ونروحو نبريباريو كيف لا كريم. انا البنات واش نسحقو باش نديرو لا كريم تاعنا؟ نسحقو نص لتر تاع الحليب، نسحقو ان باكي فلان شوكو، ونسحقو 2 بون كويير de la maïzena ونسحقو شويه شوكولا لو غو اللي حبيتوه. alors qu'est-ce que je fais؟ نحط هذاك الفلان ديالي ونحط 2 كويير تاع لا مايزينا. فوالا ندير حليب بارد باش لا مايزينا تاعي دوبلي فيه. من بعد نحط هاد لو ميلونج sur le feu un petit peu نقعد نخلط حتى ما يتختار لي لا كريم تاعي وتولي عندي ان جور دو كريم باتيسيير ونرمي عليها هاد الشوكولا الذوب. هايديك لا كريم تاعي بعد ما وجدت البنات. شوفوا هذيك الشوكولا زدتها elle a rajouté une couleur plus un goût. Le
الكاطو تاعي كان برد، دوكا نفرغ الكريم تاعي من فوق العسل باش ما تحبطليش لتحت. فوالا بيان. ناخذ اون كويير. واش ندير بلا كويير؟ نطرطق برك هادو لي بول دير باش ما يبقاوليش هكا في الكاطو تاعي. فوالا تبرد ونديرها في الفريجيدير. اون فوا تبرد نشوفو كيفاش نقطعوها وكيفاش نديرو لا ديكوراسيون. فوالا هاو لو كاطو تاعنا بعد ما برد البنات. شوفوا تقدروا تقطعوا هكا وديروا دي كاري بلا مخروطات. انا حبيت نبدلو شكل جديد، جبت هذا لو سيركل هذا السرسو هذا اللي حنقطع هكا بسم الله. فوالا اي انكور اون اوتر. بصح غير ديروا وحده ولا زوج فو نيطوايي لو سيركل تاعكم باش ما يوسخ لكمش لي زوتر بار. فوالا البنات هاوليك لو غاتو تاعي بعد ما قطعته. دوكا نشوفوا كيفاش نديروا له لا ديكوراسيون. جو برون اون نحطها هنا باش تبان لكم بيان. هنا جي في كيلكو فورم بالشوكولا، شوفوا ذوبت شوكولا وجي في كيلكو فورم قطعتهم. هنا جي في دي فورم هكذا، جيسبر اسكو يبانو لكم. فوالا وهادو جوست دي كور حبيت ندير بهم دي بيتال. دوك نشوفوا كيفاش نديكوريوهم. فوالا وطلعت اون كريم شونتيي رايحه نستعملها تاني. الوغ الحاجه الاولى اللي نديرها البنات، جو برون لا كريم شونتيي تاعي، نسيي ندير اون فلور في الوسط. بسم الله. فوالا هايليك لا فلور تاعي. ونجيب باغ اكزومبل هاد البطه نحطها هكا. فوالا شوفوا انا عجبتني. اون فيغا لا دوزيام كيفاش نديروها. نكمل كامل الحبات تاع الكاطو تاعي ونشوفوهم في لاسيت دو بريزون. حبيت برك نوريكم كيفاش جات، نقسم لكم تشوفوها الداخل. فوالا تجي هايله سورتو كي برد هذاك الفلان. راني ناكل. بصحتكم، جيسبر تسيوها ولا عجبتكم ديروا لي ابوني وجيم. ميرسي، بون سواري.